السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو أول حصة في الكور ديال لاكسيس. دونك لاكسيس واحد لوجيسيال ديال مايكروسوفت كما تتعرفوا، وفي نفس الوقت ان سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني. دونك غادي نشوفو أول حاجة شنو هي ان باز دو دوني وشنو هو ان سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني. دونك نشوفو لا ديفينيسيون باش نعرفو الفرق بيناتهم. دونك لا ديفينيسيون ديال ان باز دو دوني permet de stocker et retrouver l'intégralité de données brutes ou d'informations en rapport avec un thème ou une activité. Donc la base de données الدور ديالها انها كتستوك لينا لي زانفورماسيون، وكنقدروا عاوتاني نجبدوا داك لي زانفورماسيون اللي ستوكينا بيان سيغ دي زانفورماسيون نيميريك وعندهم علاقه بواحد لاكتيفيتي اولا واحد لو تيم. باغ اكزومبل كنسمعوا باز دو دوني ديال سونتر دو فورماسيون. دونك هنايا شنو تلقاو لا باز دوني فيها معلومات كلهم عندهم علاقه ببعض، يعني لي بروفيسور لي ستاجير لي ماتيير، دونك كاملين معلومات عندهم علاقه باش بالباز دوني ديال سونتر دو فورماسيون. دونك اجي نشوفو شنو هي SGBDR، un système de gestion de base de données. En informatique, un système de gestion de base de données est un logiciel système servant à stocker, à manipuler ou gérer et partager les informations d'une base de données. Donc, le système de gestion de base de données ou un logiciel qui permet de stocker les informations ou de la manipulation ديالهم ou la gestion ديالهم. Donc, je n'ai la gestion ديالهم. On peut ajouter des informations, supprimer, modifier ou partager les informations. L'axe ديال une base de données كتكون simple، يعني غير كنستوكي واش تنعاود نجبد، يعني تندخل لي زانفورماسيون تنخرجهم. دونك ان سيستيم دو جيستيون باز دوني كيمكننا من لا جيستيون ديال الباز دوني. دونك هذه النقطه الاولى. دونك نمشيو للكور. هنايا انتروداكسيون. لاكسيس اي ان لوجيسيال دو جيستيون دو باز دو دوني. كيما شفنا عرفنا الفرق بيناتهم. الباز دوني عرفنا سيغ ستوك لي زانفورماسيون، ياك. باز دو دوني ستوك لي زانفورماسيون فولومينوز اي كومبلكس، لا موديفيكاسيون ديالها فريكونت. دونك هنايا الدور ديالها هي تستوكي لنا لي زانفورماسيون كبار ومعقدين. دابا نشوفوا هاد المعقدين شنو هي. و دي موديفيكاسيون فريكونت يعني كتموديفيا بزاف المرات. دونك اكزامبل مثلا كوليكسيون دي ليفر. دونك نقدروا نصيبوا باز دو دوني على لي كوليكسيون ديال لي ليفر، ليست دي كونتاكت راه حتى كتعتبر باز دو دوني انسي دو سويت. دونك هاد الباز دو دوني شنو كتقدر تستوكي لينا؟ دونك كتقدر تستوكي لنا الارقام، النصوص و لي زيماج. دونك هنا نمشيو لا بارتي اللي من وراها. دونك لاكسيس بان هنا اول حاجه بان في لي تي بي او و البي ام او، دونك بيتيت موين انتربريز. دونك نمشيو لا بارتي اللي من وراها. لاكسيس بان في الشركات الصغار تي بي او و البي ام او. علاش؟ حيت هو ساهل في المانيبيلاسيون ديالو، يعني كيمانيبيلي غابيدمون لي باز دو دوني. والامتياز الثاني في اننا كنقدروا نكريو دي زانترفاس ديال الباز دوني. دونك حنا غنشوفوا هاد لي دو بوين. دونك هادو هما البوين فور ديال لاكسيس. دونك كاينين جوج المراحل الاساسيين في انشاء قاعده البيانات. دونك المرحله الاولى لا فاز دو كونسيبسيون، كاين لا كرياسيون ديال لي طابل غادي نشوفوها. ميزون اوفر دي روكيت غنشوفوا شنو هي عاوتاني لا نوسيون دي روكيت. conception des formulaires et les états. Donc من أهم الحوايج هما les tables, les requêtes ou le formulaire ou les états في la phase de conception. كاينه la phase de gestion يعني l'exploitation ديال لي دوني. نقدر نسيزي لي دوني، ندير الميزاجور ديال لي دوني، نشيرشي على لي دوني. دونك هادو أهم الحوايج. كما قلنا أن الباز دوني هي واحد لو طابلو كيمكن اننا نستوكيو لي زانفورماسيون بطريقه منظمه. واش ليكسيل حتى هو نقدروا نخدموا به نفس الشيء بحال لاكسيس. دونك غادي نشوفوا لا كومباريزون ما بين لاكسيس و ليكسيل. دونك نعرفوا ان لاكسيس كنستوكيو فيه لي زانفورماسيون على شكل دي طابل، وفي ليكسيل كنستوكيو لي زانفورماسيون على شكل دي طابلو، يعني تقريبا بجوجهم عندهم نفس لا ستركتور. دونك نشوفو بتيت كومباريزون بيناتهم باش نعرفو شنو الفرق. بالنسبه فوليوم دي دوني جيري، ليكسيل ما تيقدرش يجيري بزاف ديال لي دوني، يعني كنهضروا على لي زانفورماسيون اللي يكونوا كتار بزاف، العكس ديال لاكسيس.
حنا غادي نشوفو ان نقدروا في لاكسيس باز دوني تقدر توصل ل 2 جيجا. باغ كونطخ في الاكسل ما نقدروش نوصلوا ليها. زائد مساله اخرى كنا شفنا في الكور ديال الاكسل ان لي نومبر دي لين راه ماشي إليميتي يعني محدود. باغ كونطخ في لاكسيس كنقدروا إليميتي نستوكيو لي زانفورماسيون. دونك هادي كاينه بوين. دونك عاوتاني كاينه مساله اخرى، كاينه نقطه اخرى هي لي ليست اولا لي دوني ليي. في الاكسل كاينه المساله ديال لي دوني اي لي ليست ليي. باغ اكزومبل عندي واحد لا ليست ديال لي بروفيسور، بغيت نشوف شكون هما لي زيتيديون اللي تيقراو عندهم. دونك في الاكسل خصني ندير ريشيرش. باغ كونطخ هنا في لاكسيس هنا البوان فور ديالو الا عندي الطابلو ديال لي بروفيسور نقدر نعبد كاع اللي تيقرا عندهم. دونك هنايا كاينه واحد لا ليزون ما بين البروفيسور و ستاجير. هنا لي ليست سون انديبوندونت، يعني لي ليست مثلا ديال لي ستاجير راه كتكون في فوي، و لي ليست ديال لي بروفيسور كاينه في فوي. دونك مكايناش غولاسيون بيناتهم. باغ كونطخ هنايا كتسمى غولاسيون، يعني كاينه بيناتهم واحد لا غولاسيون، يعني هاد لي طابل ديال البروفيسور ولا ديال لي ستاجير كاينه لا غولاسيون بيناتهم. كاينه مساله اخرى عاوتاني بحال دابا باغ اكزومبل عندي بغيت ندير واحد لا كوموند، نقدر في الاكسل نقدر ايديتي داك نصاوب اون بون دو كوموند ولا ندوز لواحد لا كوموند واخا داك لو كليون ما كاينش في الباز دوني واخا ما عنديش، ولكن في لاكسيس لا تيقول لك الا خصو حتى يكون مسجل هذاك لو كليون عاد باش نقدر ندوز ديك لا كوموند. دونك هنايا كيغارونتي ان لانفورماسيون تكون كوريكت. كاينه مساله اخرى l'interface de saisie des données. دونك الاكسل ما فيش دي فورميلير نقدروا نسيزيو فيهم المعلومات باش يدخلوا الاكسل، كنمشيو نسيزيو ديريكت. دونك انا لاكسيس فيه كيفاش نسيزيو لي زانفورماسيون، يعني كيكون عندنا واحد الفورميلير كنسيزيو فيه المعلومات اوتوماتيكمون تيدخلوا للباز دوني، وكنقدروا نامبريميو لي زيتا. دابا نشوفوا لي زيتا شنو هما. دونك بالنسبه عاوتاني الاكسل البوان فور ديالو هما طابلو كروازي ديناميك والغرافيك كروازي ديناميك، وعاوتاني فيه لي ستاتيستيك، يعني كنقدروا نشوفوا لي فيه لي ستاتيستيك بلي افونسي على لاكسيس. دونك هادي البوان فور ديال الاكسل. وشنا البوان فور ديال لاكسيس. دونك شكون اللي احسن، واش الاكسل ولا لاكسيس؟ بالعكس واحد تيكمل الاخر. دونك البوان فور قلنا ديال الاكسل هما لي طابلو كروازي ديناميك والغرافيك كروازي ديناميك بليسكو سا لي ستاتيستيك. دونك نقدروا باغ اكزومبل نخدموا لي دوني نستوكيهم في لاكسيس ومن بعد نكسبورتيهم باش نخرجوهم في الاكسل باش نقدروا نصوبوا لي غرافيك ونصوبوا دي ستاتيستيك. كاينه واحد المساله بالنسبه للباز دو دوني ديال لاكسيس ما كيقدرش يديباسي 2 جيجا ديال المعلومات، يعني الحد لو ماكسيموم ديالو هو 2 جيجا. هاد النقطه كنهضر على لا فيرسيون ديال 2007. داكوغ. هنا عاوتاني كاينه مساله اخرى لي ملتي ناسيونال، يعني لي سوسيتي اللي كيكونوا ملتي ناسيونال كيستعملوا باغ اكزومبل مايكروسوفت اس كيل سيرفر. حنا نشوفوا عاوتاني انا تنهضروا على باز دوني اخرى سميتها اس كيل سيرفر. حنا نشوفوا شنو هي لا نوسيون دو سيرفر اولا سيرفر. دونك لا نوسيون ديال السيرفر هي كتكون لا باز دوني في السيرفر وتيقدر يوزر 1 يوزر 2 انسي دو سويت، يعني بزاف ليوتيليزاتور يقدروا يخدموا على نفس لا باز دو دوني. باغ كونطخ لاكسيس الي اورينتي كليون، يعني كتيكزيكتا في لو بي سي ديالك انت اللي تخدم، يعني كليون واحد اللي تخدم عليها اولا واحد لونسومبل قليل ديال ليوتيليزاتور اللي يقدر يخدم عليها. اون جينيرال هذا هو البرانسيپ ديالها، يعني واحد ليوتيليزاتور قلال اللي تيخدم. داكوغ. باغ كونطخ اس كيو ال سيرفر واحد لا باز دوني اللي يقدروا يخدموا بها واحد العدد كبير ديال المستعملين. الاس جي بي دي اورينتي سيرفر لو بلي ستابل. علاش؟ حيت كل ايتيليزاتور عنده انترفاس ديالو بوحدو كيكومونيكي مع الاس كيو ال سيرفر، يعني كيقدر ياجوتي موديفي سيمبريمي، يعني كاع لا جيستيون كامله على الباز دو دوني. دونك هنا كتكون دي باز دوني بيرفورمون. هنايا غادي نشوفوا الانترفاس ديال لاكسيس. دونك ملي تنحلوا لاكسيس اول حاجه كتعطينا هاد الانترفاس
شنو عندنا اليمين كاتيجوري دو موديل، يعني كاينين دي موديل ديال الباز دو دوني اللي ديجا كاينين، ايديكاسيون كونتاكت هادشي كاينين اون لين. عندنا باز دو دوني فيرج ياك، عندنا اوتر الا ديجا كانت عندنا شي باز دوني خدمنا بها كتبقى مسجله هنايا. وهادو راه تقريبا هما هادو غير على شكل دي زيكون. كنمشي للموني هنايا تنكليكي واش عندنا نوفو ولا اوفرير ولا جيري، جيري بور لا مانتونونس. دونك نكرييو باز دو دوني فيرج. دونك سامبل تنكليكي راه صافي تكريات. هنا اول حاجه تيقولك فين بغيتي نحطها، البلاصه ديالها فين بغيتي، لو شومان ديالها واش تحط في البيرو في مي دوكيمون فين بغيتي. دونك تكليكي لا كريي. دونك هي الباز دوني تكريات، يعني سامبل كليك هي تكريات لا باز دو دوني. رجعوا دابا لو كور ونشوفو لي زافونتاج ديال لاكسيس 2007، يعني شنو جاب جديد بارابور لا فيرسيون اللي كانت قبل منه. اهم المميزات ديال لاكسيس 2007، اهم المميزات ديال لاكسيس 2007 اننا نقدروا نقراو به لي فيرسيون القدام، يعني لي فيرسيون القدام 2003 2000 95 97. مسألة أخرى بحال دابا اللي عندي باز دوني 2010 وبغيت نقراها ب 2007 راه مغتقراش ليا، كذلك لي فيرسيون جداد الاخرين راه متقراش ب 2007. دونك دائما خاصني ناخد ديما تكون عندي فيرسيون ديال لاكسيس اللي جديده باش نقدر نقرا لي فيرسيون القدام. كاينه مسألة أخرى هنا، يعني كانت عندي شي باز دوني مثلا 2003 نقدر نشونجي لي دوني اللي فيها، ولكن الا بدلت ستريكتور يعني بدلت في لي طابلو دونك هنا يقدر يوقع لي بروبليم. داكشي علاش ديما كنصحو عندك شي فيرسيون 2003 مثلا ولا اقل، دونك تنخلي كوبي عليها، تنصوب كوبي عليها وتنخدم بكوبي تنخلي وحده سوفغارد. دونك هنا يقدر يوقع لي دي بروبليم. اوكي. كاينه مسألة اخرى عاوتاني هي لانسيرسيون ديال لي دوني، يعني تزادوا واحد الانواع ديال لي دوني، ولينا كنقدروا اجوتيو لي زيماج في الباز دوني، دوكيمون وورد، فيشي اكسل، يعني ولينا كنقدروا اجوتيو دي فيشي في الباز دوني، واليوم باش اننا غير نكتبوا ولينا كنقدروا اجوتيو دي فيشي. ولكن هنا ما كنقدرش اجوتيو لي زوديو ولي فيديو. داكوغ علاش؟ حيت مثلا الفيديو يقدر يكون لاطاي ديالو كبيره وكنعرفوا ان الباز دوني ما كديباسيش 2 جيجا. كاينه مسألة اخرى simplification de la création des formulaires et les étapes. لي فورمولير قلنا هما اللي كنسيزيو فيهم لي دوني، دونك كاينه واحد السهوله في الكرياسيون ديال لي فورمولير و لي زيتاب. هادشي كامل غادي نشوفوه. مود باج نقدروا نموديفيو لا باج ونقادو الميزون فون ديالها ونشوفوا لابيرسي ديالها، يعني قبل ما نخدموا بها. دونك كاين عاوتاني عندنا دوني كومبلكس افيكتي بليزيور فالور ا ان ميم شون. كاين واحد المسألة عندنا واحد لو طابلو لي دوني كومبلكس افيكتي بليزيور فالور ا ان ميم شون. طابلو عندنا الطابلو كيتكون من بزاف لي شون، وهاد لو شون هذا نقدروا نعطيوه بزاف لي فالور. دونك حنا خصنا نشوفو شي مثال. باغ اكزومبل عندي طابلو ديال لي ستاجير، مثلا ستاجير اكس شنو الماتيغ اللي تيقرا، عندنا واحد لو شون سميتو ماتيغ. دونك يقدروا هاد الماتيغ هاد الستاجير هذا تيقرا بزاف لي ماتيغ، يعني كنقدروا نستوكيو مثلا ستاجير اكس كيقرا لانفورماتيك لانفوغرافي لا كويزين، يعني كيقرا كنقدروا نستوكيو بزاف لي زانفورماسيون. كاينه مسألة اخرى عاوتاني هي اللي هي النقطة بي لي غولاسيون ان. دونك هادي من الاحسن نشوفوها في مثال تطبيقي. دونك اون جينيرال هادو هما لي زافونتاج اللي جا بهم لاكسيس 2007. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم ونتلاقاو في الكور الثاني.